السلام عليكم. ان شاء الله في هاد الفيديو غادي نخدمو ليكزارسيس 16 تمرين جديد بطريقه جديده مختلفه على التمارين شنو الفيديوهات السابقه. هذا هو التمرين ديالنا. نبداو على بركه الله. ان كومبوزي ايونيك ال اي اكس ا اي كريستاليز dans un système cubique de paramètres a. ديجا عطاوني شحال كيساوي دون لي كوردوني ريدويت سون ديال ال اي عطاهم لينا وديال ا. السؤال الاول ريبريزونتي اون بيرسبكتيف سيت ماي. غادي نمشي معاكم بشويه حيت هذا الفيديو هذا التمرين هو جديد. غنبداو بالكوردوني ريدويت ديال ال اي. اول كوردوني هي 0 0 0. دونك لي زاتوم اللي عندهم لي كوردوني 0 0 كيجيونا في لي سومي. لي سومي هما هاد لي زاتوم اللي درتهم بهاد اللون البرتقالي. لي كوردوني 0 0 0 كيجيونا في لي سومي. ديجا هادي شرحناها في فيديوهات سابقه، يعني سهله ما فيها حتى مشكل. ندوزو الكوردوني الثانيه اللي عطاوانينا هي 0 0 2 فوا u. هاد u كتساوي 0.25 و 0.25 هي ان كار. جوج مضروبه في ان كار هي ان دومي، يعني هاد كوردوني راه هي 0 0 ان دومي. 0 بالنسبه لاكس و 0 بالنسبه لاي و ان دومي بالنسبه لزد، يعني لاطوم غتجيني هنايا. و باغ لا بيريوديسيتي كنوزعو لي زاتوم في هاد لي زاغي هادو. و التوزيع ديال هاد لاطوم هادي باغ لا بيريوديسيتي ديجا شرحناها في فيديوهات سابقه. حيت خديتي هاد لاطوم هادي غادي تجيك واحد واحد ان دومي وواحد كريستال شيمية زيرو، راه هي 0 0 ان دومي. نمشيو الكوردوني الثانيه اللي هي 2 اي 0 0. 2 اي قلنا كتساوي ان دومي، يعني ان دومي بالنسبه لاكس غتجيني هنايا، و 0 بالنسبه لايكغيك وكذلك 0 بالنسبه لزد. لاطوم غادي تجيني هنايا، و باغ لا بيريوديسيتي لي زاتوم غادي توزعوا ليا لي زار اللي درتهم دابا. الكوردوني الرابعه ان دومي 0 ان دومي. ان دومي بالنسبه لاكس و 0 بالنسبه لايكغيك و ان دومي بالنسبه لزد. دونك لاطوم غادي تجيني هنايا، و باغ لا بيريوديسيتي لاطوم يعني المقابل ليها غادي تجينا هنايا كتاخد نفس الكوردوني. بالنسبه للكوردوني الخامسه 0 2 اي 0 اللي هي 0 ان دومي 0، يعني 0 بالنسبه لاكس ان دومي بالنسبه لايكغيك و زد 0. دونك لاطوم غادي تجيني هنايا، و باغ لا بيريوديسيتي لي زاتوم غادي توزعوا ليا هنايا. نمرر الكوردوني المواليه اللي هي 2 اي 2 اي 0 اللي هي ان دومي ان دومي 0. ان دومي بالنسبه لاكس و ان دومي بالنسبه لايكغيك. دونك لاطوم غادي تجيني هنايا، حيت زد عندنا فيه 0 باغ لا بيريوديسيتي لاطوم مقابل لها نفس الكوردوني ريدويت غادي تجيني هنايا. اخر كوردوني اللي هي 2 اي 2 اي 2 اي اللي هي ان دومي ان دومي ان دومي غادي تجينا في الانتيريور ديال لا ماي، يعني الوسط هنايا. وهنا كنكونوا سالينا من التوزيع ديال هاد لي كوردوني ديال لي زاتوم ديال ال اي. نتساقلوا دابا لي زاتوم ديال ا. اول كوردوني اللي هي اي اي اي، يعني ان كار ان كار ان كار. ان كار بالنسبه لاكس و ان كار بالنسبه لايكغيك و ان كار بالنسبه لزد. دونك لاطوم غادي تجيني هنايا هادي اللي درتها بالخضر. نمروا الكوردوني الثانيه عندنا موان اي موان اي اي. الى لقيتو شي اشاره سالبه دائما كنزيدو واحد. موان اي هي موان ان كار. دونك موان ان كار الى زدناها واحد كتعطينا 3 كار، يعني هنا في الاول 3 كار 3 كار ان كار. 3 كار بالنسبه لاكس و 3 كار بالنسبه لايكغيك و ان كار بالنسبه لزد، يعني لاطوم غادي تجيني هنايا هاد البلاصه. نفس الطريقه بالنسبه للكوردوني الثالثه موان اي اللي هي موان ان كار. موان ان كار نيجاتيف كنزيدو واحد كتعطيكم 3 كار، يعني في هاد الكوردوني غادي نلقاو 3 كار ان كار 3 كار 3 كار ان كار 3 كار بالنسبه لاكس و ان كار بالنسبه لايكغيك و 3 كار بالنسبه لزد. دونك لاطوم غادي تجيني هنايا. اخر كوردوني هي اي موان اي موان اي، يعني ان كار 3 كار 3 كار اللي هي هادي. وهنايا كنكونوا سالينا
توزيع ديال هاد لي زاتوم ديال ال اي وديال ا. السؤال الثاني دوني لي كوردينونس دي زيون. الكوردينونس ديال ا بالنسبه ل اي كيساوي 8 لان لاطوم ديال ا اللي بالخضر كيدوروا عليها 8 ديال لي زاتوم بنفس لا ديستونس ديال ال اي، لان هاد لاطوم هادي مثلا الا خدينا راه كيدوروا عليها 8. كاينين هاد 4 اللي الفوق اللي هما هادو، وهاد 4 اللي لتحت. اما الكوردينونس ديال ال اي بالنسبه لار كيساوي 4، حيت اللي مشينا للاطوم ديال ال اي ناخدوها هي هادي كيدوروا عليها 4 ديال لي زاتوم نفس لا ديستونس. كاين هاد لاطوم هادي وهادي وهادي، يعني جوج فوق وجوج لتحت. السؤال الثالث كالكيلي لا ديستونس لا بلي كورس ال اي ا. هادي ديجا درناها في شحال من فيديو. بغينا لا ديستونس ما بين ال اي و ا، غادي تاخد هاد لو غرو دياغونال هذا اللي درجوه بالصفار، غادي تلقاه كيساوي ا غاسين دو 3. حنا بغينا غير هاد لا ديستونس هادي اللي كتمثل لنا 1/4، يعني هاد لا ديستونس ما بين ال اي ا كتساوي ا غاسين دو 3 سور 4. هادي ديجا درنا لها ديمونستراسيون بزاف ديال الفيديوهات، دونك الا حسبتو غتلقاوها كتساوي 1,996. السؤال الرابع indiquez parmi ceux étudiés en cours le type de structure possible pour se composer. Justifiez votre réponse. خاصك تشير ليهم، يعني بعد ما شفتي الكور ديالك وطالعتي عليه خاصك تحدد ليهم لا ستركتور بوسيبل، يعني لا ستركتور الهيكل ديال هاد الكومبوزي بحال لا ستركتور ديال بليوغين، لا ستركتور ديال زيدين بلان، زيدين ورزيد الى غير ذلك. وخاصنا جيستيفي ليهم، يعني نعطيهم التعليل على هاد الجواب اللي غادي نعطيوهم. اذا السؤال واضح، كيفاش غادي نحدد ليهم لو تيب ستركتورال بوسيبل بور سو كومبوزي؟ طريقه سهله. اول حاجه غادي نبدا بها هو لو دينومبرومون، يعني النومبر داتوم بار ماي دو شاك élément et après غنحدد ليهم لو groupement formulaire، يعني نومبر دو موتيف باغ ماي. نومبر داتوم باغ ماي راه ساهل، خدمناه بشحال من مره. الا جي درنا نومبر داتوم ديال ال اي باغ ماي غادي نلقاو 8 ديال لي زاتوم جاونا في لي سومي كنضربوهم في ان ويتيام. 6 ديال لي زاتوم في لي فاس هما جاونا في هاد الحاله في السونتر دي فاس كنضربوهم في ان دومي. جاو غير في لي فاس راه كضربو في ان دومي دي باينه. عندنا 12 اتوم في لي زاغي كنضربوهم في ان كار زائد واحد لاطوم كاين في الانتيريور ديال لا ماي. الا حسبتو غادي تخرج لكم 8 ديال لي زاتوم ديال ال اي باغ ماي. اما بالنسبه للاطوم ديال عندنا 4 ديال لي زاتوم في الانتيريور كنضربهم في واحد غتعطيكم 4، يعني عندي ال اي 8 4 العامل المشترك هو 4، يعني 4 عامل ل ال اي 2 ا. هنايا طحت في واحد فورميل شيميك دو تيب ام 2 ا. علاش قلت ام 2؟ ام عندي ميتال ليثيوم هادي معروفه، ام 2 حيت هنا عندي ال اي 2. ما عرفناش، ما درتش اكس حيت ما عرفتوش واش هالوجين. انا دابخي لو كور ديالي لي فورميل اللي كنعرفهم كاينه ام اكس 2، يعني ميتال اكس 2 هالوجين 2 بحال لا ستركتور ديال الفليورين. واش انا عندي ستركتور ديال الفليورين دابخي لا فورميل ولا ماي اللي عندي ما عنديش لا ستركتور ديال الفليورين. علاش؟ لان لا ستركتور ديال الفليورين الانيون كيكون في توت لي سيت تيتراهيدريك والكاسيون كوبيك فاس سونطري. بعض الطلبه غادي يشوفوا هاد لا ستركتور وغير بعد ما شافوا لي ستركتور اللي عندهم في الكور غادي يزربوا غادي يقولوا عندنا تيب ستركتورال دو زد ان اس بلاند. خطا. علاش؟ زد ان دو بليس كيكون في لي مواتي ديال لي سي تيترا باغ التيرنونس رومبلي فيد، اما اس دو موان كيكون في كيبيك فاس سونطري فيد. ماشي كندير 4 الفوق وخلي 4 لتحت خاوين، باغ التيرنونس ديال رومبلي فيد ديجا هادشي تكلمنا عليه. ولي زاري كاملين كيكونوا فاكون زائد لانتيريور ديال لا ماي. هنا راه عندنا لي زاري كاملين فيهم لي زاتوم ديال ال اي والانتيريور ديال لا ماي تساوي فيه واحد لاطوم ديال ال اي. فهاد لوكا هذا ملي كتلقى لاطوم
ديال ا مثلا عندنا بالخضر كيديروا عليها 8 ديال لي زاتوم ديال ال اي، ونقدروا نقسموا هاد الكيب كامل ل 8 ديال لي كيب صغار ديال ال اي. يعني خود كاينين 4 الفوق و4 لتحت، وخود لي صومي ديالهم هادو راه جاو ال اي، والوسط ديالهم جات هاد لاطوم ا. غير هاد 8 4 منهم عندنا لاطوم ديال ا في الانتيريور ديال هاد لي كيب صغار 4 اللي خدينا. وهاد لاطوم ديال ا الزيت ديالهم وحدين جاونا في ان كار وحدين في 3 كار. يعني لو تيب ستركتورال هو اونتي فليورين. الا مشيتو كتبتو في جوجل اونتي فليورين غادي تخرج لكم لا ستركتور بحال فليورين، ولكن راه كاين لو شونجمون ديال لي زاتوم ديال لي شارج بليس مع لي شارج موان. مهم تبعوا معايا شنو هو الفليورين وشنو هو لونتي فليورين. بالنسبه للستركتور ديال الفليورين ديجا تكلمنا عليها فيديوهات سابقه. لا فورميل هي MX2، M ميتال، X هالوجين 2 بحال CaF2 CA2 بليس كيبيك فاس سونتري، يعني بليسون من في سونتر دي فاس، و F موان توت لي سي تيترا. الكاسيون كيبيك فاس سونتري، الانيون توت لي سي تيترا. اما في الانتي فليورين العكس، الكاسيون كيكون في توت لي سيت تيتراهيدريك، والانيون كيبيك فاس سونتري. هادي هي لونتي فليورين. ولاحظوا معايا لي زاري هنايا والانتيريور ديال لاماي فاكون خاويين، ماشي بحال هاد لا ستركتور هادي. الا جينا لا ستركتور ديالنا ودرنا واحد شونجمون دوريجين ترانسلاسيون غادي تبان لينا هاد لا ستركتور ديال لونتي فليورين. السؤال الخامس، دوني لا نوفيل ريبريزونطاسيون دو سيت ماي اون برونو لوريجين سيغ ليون ا. هنا طالبين منا هاد ليون ا خاصو يكون في لوريجين، يعني 0 0 0. وهذا السؤال الخامس غادي يكون تأكيد على الجواب ديال السؤال الرابع. طريقة سهلة، غنمشي غير لي كوردوني ديال ا. خود اي كوردوني بغيتي. غادي ناخد انايا مثلا كوردوني الاولى، هاد ان كار ان كار ان كار بغيتها 0 0 0 باش تجيني في لوريجين. ان كار شحال غادي نزيدها باش تعطيني واحد، وواحد قلنا هو 0 في الكريستالوشيم. ان كار غادي تزيدها 3 كار تعطيني واحد، واحد هي 0. يعني هاد ان كار و ان كار ديال ايكغيك زيت هما 3 كار 3 كار. يعني هاد ان كار ان كار ان كار غنزيدها 3 كار 3 كار 3 كار غادي تعطيني 0 0 0. دونك لا فيكتور ديال ترانسلاسيون انا اللي خديتها 3 كار 3 كار 3 كار باش حصلت على 0 0 0 لوريجين ديال لاطوم ا. هاد 3 كار 3 كار 3 كار كتزيد هاد لي كوردوني كاملين ديال ال اي وديال ا. كيف ذكرنا لكم دابا خدينا لي كوردوني ديال ال اي وزدنا ليهم 3 كار 3 كار 3 كار، وكذلك لي كوردوني ديال لاطوم ا حتى هما زدنا ليهم 3 كار 3 كار 3 كار، وحصلنا على هاد نوفيل كوردوني ريدويت بالنسبه ل اي و ا. وبهاد لي كوردوني غادي نديرو لا ريبريزونطاسيون اون بيرسبكتيف ديال لا ماي جديده ديالنا واللي هي هادي. وكيف كتلاحظوا معايا لا ستركتور ديال اونتي فليورين دابا راه باينه ليكم. الكاتيون عندي في توت لي سيت تيترا، اما هاد الانيو ا عندي في كيبيك فاس سونتري، يعني العكس ديال الفليور لا ستركتور ديال الفليورين غير بالنسبه لي زاتوم، يعني لي شارج تبدلوا لينا. السؤال الاخير، identifier A par nom et symbole chimique ainsi que son degré d'oxydation. يعني خصنا نحدو هاد A شنو هويا و الدوغري دوكسيداسيون ديالو، يعني لو سيمبول ديالو واش اكسجين الازوت الى غير ذلك. طريقه سهله، عطاونا لا ماس فوليميك وعطاونا نومبر دافوكادرو. غادي نمشي غير من لا ماس فوليميك اللي هي غو اللي كتساوي زد فوا لا ماس مولير سيغ نومبر دافوكادرو فوا لو فوليوم ديال لا ماي. وغادي نجبد هاد لا ماس مولير ديال ال اي 2 ا اللي كتساوي جوج مضروبه في لا ماس مولير ديال ال اي زائد لا ماس مولير ديال ا اللي كتساوي غو فوا نومبر دافوكادرو فوا لو فوليوم ديال لا ماي سيغ زد. ونجبد لا ماس مولير ديال ا غو ديجا عطاونينا نومبر دافوكادرو ديجا عطاوني شحال كيساوي الفوليوم ديال لا ماي. كناخدو البارامتر ا كنضربو في 10 على بيسونس موان 8 كنحولوه سنتيمتر
كنديرو على بيسونس 3 لان الفوليوم ديال لا ماي كوبيك كتساوي على بيسونس 3. الزد كيساوي 4. جميع المعطيات عندي. عاودوا اي حاجه بالقيمه ديالها غادي تحصلوا على لا ماس مولير ديال ا كتساوي 15.99 غرام بار مول. وهاد 15.99 راه هي لا ماس مولير ديال الاكسجين. والدوغري دوكسيداسيون ديال الاكسجين راه معروف اللي هو -2، يعني لا شارج ديال ال اي في هاد الحاله هي ال اي بلس.